السلام عليكم جماعة الخير، ان شاء الله هذا ال message يلقاكم بخير وعلى خير انتم وكاع احبابكم ان شاء الله. déjà سامحوني على الغيبة، وعيدكم مبروك، تعيدوا وتعاودوا بالصحة ان شاء الله، والله يغفر الذنوب والله يعطيكم ما تمنوا، والله يستركم انتم وفاميلتكم وكاع احبابكم، surtout من هذا الكوفيد. donc faites attention à vous جماعة، ما تزعقوش مع هذا المرض. اليوم كنت باغي نهضر على بعض النقاط اللي صراو هادو الزوج سيمانات توالا اللي عندهم مغزى. donc بغيت نحضر هذا مكان و commentez لا حاجة راهي هاربه عليا ولا. donc انا نظن باللي الجزائر فازت معركة، بصح مازال ما فازت بحرب، حرب اللي الجزائر ماهيش تدور عليها، حرب اللي راهي تجيها من برا. OK، donc النقطة الأولى اللي كنت باغي نهضر عليها c'est les déclarations. وانا ما نبغيش بالعادة، ما نبغيش نهضر على المخزن ولا المخنز كيما نقولوا، بصح هذا الحمار تاع عمر هلال اللي شرك فمه في بلاد مليون شهيد، مليون ونص مليون شهيد، et surtout كيما يقول لك حاشاكم وحاشا قدركم، خلط طز مع الحمد لله. علاش؟ donc كي ت comparer ما غاديش ندخلها بالوطنيه ولا غير تشوفها من برا، غير تشوفها من برا. donc الجزائر كانت قادرة تدي الاستقلال تاعها 6 سنين قدام، بصح ما بغاش تسمح في شبر من ارضها. donc الجزائر ما تتجزأش كيما راها. donc هذه les chevaux de Troie اللي راكم تدخلوهم لنا في الجزائر، ça marchera pas. c'est des minorités اللي راهم يسيو يهضروا باسم des majorités. و le meilleur exemple، احسن مثال، زيتوت الكلب اللي قال لها تشوفوا les vidéos تاعها هادو الايام، ما عجبهش تصريح هذا الحمار، بالك ندد هذا التصريح بالك 2 دقائق ولا 3 دقائق، والباقي قاعد يهضر على الجنرالات، عنده problème مع الجنرالات. المهم ما نطولوش بزاف في الهضرة. donc هضرت لكم مع الجزائر والمروك، قضية تاع الصحراء الغربيه، c'est pas comparable، نجمش تقارنهم، ما تنجمش تقارن. في 75 كي مرض فرانكو راحوا زدموا على الصحراء، راحوا زدموا على الصحراء وضموها معاهم. اي من بعد باغيين يقارنوا لك le non problème تاع القبائل مع الصحراء الغربيه. وهاد la stratégie ما غاديش تاكل، ما تاكلش معاكم، parce que القبائل الاحرار ما يتمشوش في هذا الفخ، parce que ils sont algériens avant tout، كيما حنا كاع جزائريين. من بعد كل واحد il a le droit d'être fier les origines تاعه، بصح à partir du moment وين t'es algérien ما كاش كاع مشكل، ما كاش كاع اشكال. انا عندي مشكل مع الماك و les indépendantistes اللي باغيين يحرفوا لنا بلادنا، باغيين يحرفوا لنا تاريخنا، وباغيين يحرفوا لنا هاد الصوالح. donc مانيش نطول بزاف في هادي، parce que كاين الناس اللي يعرفوا يهضروا في هاد المجال 1000 fois voire 1 million fois خير مني. ومن بعد نفوتوا على الصح. شفتوا دو الايام راهم يهضروا على ال programme Pegasus. programme Pegasus هذا programme تاع داروه كيسموه، كي يعيطوا لهم هادو، النظام الصهيوني، هما داروا هذا ال programme وباعوه للحكومات و quelques associations soi-disant باش يحاربوا ضد الارهاب. OK، et ils ont été utilisés، استعملوهم ضد اشخاص ولا ضد حكومات ولا ضد des journalistes. donc مليح اللي طلع هذا الخبر، بصح انا كي نشوف le consortium اللي دار هاد l'enquête يفكرني بال Panama Papers. هذا consortium تاع 17 منظمة اعلامية ولا. نقول باللي c'est pas innocent. علاش؟ ندي غير un exemple، ندي مثال واحد. في هذا ال consortium تاع 17 ميديا كاين Le Monde، و Le Monde شوفوا كيفاش قلبوا d'un seul coup. Le Monde، تشوفوا les articles تاعهم غير y a un mois، هما في le site تاعهم يديروا des articles، la plupart des articles تاعهم ils sont payants، sauf كي يديروا couverture على الحراك في الجزائر، c'est des articles très engagés contre le gouvernement تاع الجزائر ويديروهم gratuits. Donc ضربه واحدة قلبوا. Et surtout اليوم هضروا، صرحوا باللي المروك كان un client تاع Pegasus، surtout pour espionner l'État algérien et certaines personnalités algériennes، surtout مور الحراك. OK، انا je pense que c'est vrai، بصح باش طلع هاد الخبر c'est que نفضح déjà، نفضح. Donc شغل انت قد بوك خونت حاجه، donc il vaut mieux انت تروح la police الاول وتقول باللي اه c'est vrai انا خونت، bon راني نقول لكم. بصح la vérité c'est quoi؟ C'est que je pense qu'il y a un autre plan qui est derrière ça. وفي هاد l'opération راهم غير يسيو يعطوا de la légitimité quelques médias. سمحوا لي، راني نسي نهضر نديرها la vidéo بالعربيه، mais des fois تهرب لي شويه، c'est un quasi live اللي راني نديرها لكم. Donc راهم يسيو يعطوا légitimité Le Monde، و Le Monde تعرفوا très bien les agendas اللي يخدموا فيهم. Donc راني نقول faites attention، حرزوا حرزوا هاد les informations، c'est-à-dire même لهاد l'information مليحه، بصح il faut faire attention à ce qui se cache derrière. Donc قد بوتاليا قد بوتاليا، واحد ما يصدمش كي طورو ومن بعد تطلع من هذا المنظمة تطلع شخصيه، ومن بعد هذيك الشخصية تخدم اجندات، parce que je pense pas que ce soit gratuit هادي. Donc faites attention جماعه، وخلينا نتبعوا هادي وين غادي يوصلوا هادو ال Forbidden Papers ولا ما عرفت يسموهم. والله يجيب الخير ان شاء الله، parce que انا à mon avis هذا Pegasus Project طاح وراه كاين شحال من projet à la place، c'est pour ça راهم يساكريفو فيه كيما يقول لك. الحاجة الثالثة والاخيرة اللي كنت باغي نهضر عليها c'est خوتنا توانسه. خوتنا توانسه، شفت بزاف تاع الاخرار يقول لك كيفاش رانا نعاونوا توانسة وما نعاونوش، c'est-à-dire الجزائر فيها مشاكل ورانا نعاونوا توانسه. Donc انا غادي نقولها من بابين. الباب الاول هو الباب الانساني، surtout الباب الاخوي اللي يربطنا بيننا وبين تونس. La situation عندنا و la situation في تونس elles sont pas comparables. تونس على بالكم بلي la situation elle est vraiment vraiment catastrophique. OK، donc رانا نعاونوهم من باب الاخوه، et c'est plus symbolique، هذه رمزية اكثر ما هي فعليه. Donc رانا نعاونوهم قدر المستطاع وان شاء الله خير. بصح الحاجة la plus importante جماعه، شوفوا les vidéos France 24 ولا شوفوا شكون اللي راهم يقدموا les pions تاعهم في تونس، شكون اللي راهم يعاونوا فيهم دو الايام. كون حنا ما نقدموش، شكون راهم يطبطبوا في البيبان تاعنا؟ كاين بلدان الخليج، كاين فرنسا، كاين شحال من دولة، تركيا وكاع راهم يعاونوا فيهم. Donc حنا الا ما نزدموش تاني غادي يدخلوا على خدنا توانسه. Et après كاع les frontières تاعنا، شوفوا déjà كاع les frontières، زعما il faut vraiment être aveugle، ياك واحد يكون اعمى باش ما يشوفش باللي رانا مسركلين. Donc توانسة يسحقونا، et surtout نسحقوا des amis et des alliés à côté de nous. Donc voilà، ان شاء الله ما طولتش عليكم جماعه، تهلوا في روحكم وسامحوني، ما راني en congé، donc ما نقدش ندير مونتاج، غادي نبوبليها directement. نقول لكم à très bientôt ان شاء الله، تهلوا في رواحكم، السلام عليكم، و attention Covid جماعه، attention Covid. بالك غادي ندير une petite vidéo هاد السيمانة ان شاء الله على la vaccination pour donner quelques conseils، وتهلوا في رواحكم. اي سلام جماعه.